والفلاح ابراهيم. واش دير؟ احنا كنلوحوا واحد شوية ديال ال complet، هذا المعدنوس. شنو هو ال complet ثاني؟ ال complet هذا اللي فيه هاد الحبيبات حمرين وصفرين وخضرين. اش كيصلح هذا الشيء دروك؟ زرقين، هادو كيقوي الجلد تاع المعدنوس وكيحاربوا من دوك الامراض ديال الميكروبات اللي كيكونوا في التربه. الناس دابا كيعرفوا المعدنوس، ما كيعرفوا مناش منين كيجي والطريقة باش كيجي. وشنو هو عليه؟ راه هو راه بحال الدري الصغير، من لا يزيد هو انت تحذر فيه حتى يكبر. تيكبر. حتى يكبر. الا فرطت فيه راه ما عندك والو في الساعه، وإلا تهليت فيه راه بتنتج. ادخل الحال اليوم شويه. اليوم تبارك الله كاين الحرارة شويه. انا ما كاين الخدام اليوم. الخدام سيدي منك قال لك الحال سخون. ويلي. اي، قال لك الحال سخون سيدي الخدام، قال لك هو ما يخدم الا كان الحال سخون. والخدام ما عنده هم. لا لا، وعلاش باك هو انت نهارو راه مصورو. ربح ولا خطا، تيبرد الحال ويجي يصبر نهارو عندك ويزيد، هذا هو اللي كاين. اي والله يحسن العوان. اش ودي قول لك، حرفتنا هي هذه، ما عندنا عليها فين، ما عندنا التبادل الا هي. ولكن كاين الله ربي عوين. وكاين الله سبحانه وتعالى، قلنا الله وشكرناه بها. اللهم تخدم عند راسك ولا تخدم عند بحال الراس. الناس ثاني ما مقاده، كل واحد رزقه. oui، كل واحد يرزق الله تبارك وتعالى قد فضلت بعضكم على بعض في الرزق. كاينه هذه. وجعلنا رزقكم في السماء. كيفاش رزقكم في السماء؟ لا، ما كلشي مع المطر، الا كان الشتاء وكان كل شيء راه قضية مزيانه، اذا كان المطر راه كيكون كلشي الوقت طاهجه، بنادم كيترخرخ وكيتبشر، ولا حتى هي كتبشر. اذا كان المطر واخا كاع ما دير ليها l'engrais تبارك الله ها كيفية. تبارك الله. الا ما كان المطر خصك تحذر فيها من هنا ومن هنا، دير لها l'engrais وسقي ورديها البال من الحشرات ومن جميع الامراض. ايوا ربي عوين. هذا الشيء هو اللي كاين. احمد الله وشكره باش كاين.